السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب ثاني متوسط، أهلا بكم. اليوم إن شاء الله راح ندرس مع بعض درس مقاييس التشتت. درس مقاييس التشتت، إحنا الدرس اللي فات أخدنا مقاييس النزعة المركزية اللي هو المتوسط والوسيط والمدى، أو معلش سوري المنوال. والمدى ده من مقاييس التشتت. مقاييس التشتت بيندرج تحته المدى والمدى الربيعي، والمدى الربيعي بيندرج تحته شيئين عشان نجيبه: شيء اسمه الربيع الأدنى، والشيء الثاني اسمه الربيع الأعلى. تعال ناخذ مثال وراح نفهم إن شاء الله أكثر يعني. هنا بيقول لي تعريف المدى الربيعي. المدى الربيعي هو مدى نصف البيانات التي يقع في الوسط، وهو الفرق بين الربيعين الأعلى والأدنى. طب تعال نفهم برضه زي ما قلنا في المثال. مثال بيقول لي أوجد مقاييس تشتت البيانات في الجدول المجاور. رقم واحد، عشان نجيب المقاييس التشتت نجيب المدى. يبقى رقم واحد نجيب المدى، واحنا عارفين المدى من الحصة اللي راحت إن المدى بيساوي أكبر قيمة ناقص أصغر قيمة، اللي هو أكبر قيمة عندي اللي هي 204، وأصغر قيمة اللي عندي اللي هي 20. يلا اطرح الاتنين من بعض. أيوة ممتاز، يبقى الإجابة تكون كام؟ 184 مباراة أو أيا كان. كده جبنا المدى. ثاني شيء محتاجين نجيب الرباعي الأدنى والرباعي الأعلى. الرباعي الأدنى والرباعي الأعلى طريقتهم سهلة وبسيطة. فاكر كنا كيف بنجيب الوسيط؟ أيوة الوسيط كنا نرتب القيم وخد اللي في النص. طب تعال نرتب القيم وبعدين نشوف اللي هيحصل. هنرتب القيم من الصغير للكبير. يلا 20، بعدين 24، بعدين 41، 85، بعدين 85 تاني، 123، 139، وآخر شيء اللي هو 204. أنا عندي يا أستاذ استخدمنا شيئين، استخدمنا 20 وال204. تمام. والوسيط عندي اللي هو القيمتين دول اللي هو 85 و85. أنا كده هاخد القيمة لو عندي جنب ما بين اللي هو القيمة الصغرى والوسيط، لو عندي قيمتين أجمعهم وآخد نصهم. طب لو عندي قيمة واحدة يبقى ده الربيع الأدنى. ونفس الكلام في الجهة الثانية. تاني، الربيع الأدنى هو القيمتين المجاورتين للقيمة الأقل، اللي هو عندي هنا 24 و41، هجمعهم واخد نصهم. طب لو قيمة واحدة خلاص يبقى دي سهلة، يبقى هو ده الربيع الأدنى أو الأعلى. يجيني واحد يقول لي طب لو 3 قيم، لا هاخد أول قيمتين فقط. يعني مثلا لو في هنا كمان قيمة، لا هاخد قيمتين بس وآخد مجموعهم قسمة الاثنين. تعال نجيب يلا. يبقى الرباعي الأدنى هيساوي 24 زائد 41 قسمة الاثنين، اجمعهم هيطلع 65 قسمة الاثنين ب32.5. ده الرباعي الأدنى. طب تعال نجيب الرباعي الأعلى بنفس الطريقة هنا. الرباعي الأعلى هيساوي 123 زائد 139، مجموعهم تقريبا 262 قسمة الاثنين ب131. كده جبنا الرباعي الأدنى والرباعي الأعلى. أنا يا أستاذ عشان أجيب المدى الرباعي، طالما مدى إحنا عارفين أكبر قيمة ناقص أصغر قيمة، يعني القيمة الكبرى في المدى الرباعي الأعلى هنا ناقص الرباعي الأدنى. يبقى هقول المدى الرباعي اللي هو المطلوب عندي. تمام. المدى الرباعي هيساوي 131 ناقص 32.5، هيساوي كم؟ 98.5. يبقى كده جبنا المدى والمدى الرباعي، كده جبنا مقاييس التشتت. ده كانت الفكرة الأولى. تعال نجيب مع بعض الفكرة الثانية. ببساطة واحدة واحدة كده هنجيب الفكرة اللي بعدها. طبعا فكرة التحقق ديت على نفس السؤال وأسهل إن شاء الله، يعني لأن أرقامها أسهل. الفكرة اللي بعدها بيقول إيجاد القيم المتطرفة. إيجاد القيم المتطرفة يا أستاذ بسيطة إن شاء الله، هنستخدم فيها المدى الربيعي. يبقى لازم تكون فاهم الفكرة اللي فاتت عشان دي إيه؟ دي تعتبر بتطبق عليها يعني. طب تعال نجيبها واحدة واحدة. إحنا قلنا يا أستاذ هما هنا مرتبين فما يحتاج. يبقى القيمة دي والقيمة دي هجيب منهم المدى. طب خلاص ما يحتاج، إحنا كل اللي إحنا محتاجينه هنا بيقول لي أوجد القيم المتطرفة. هيجيني واحد يقول لي طب ما دي القيمة المتطرفة ودي القيمة المتطرفة، هقول له لا. القيمة المتطرفة ممكن يكون عندي قيم تظهر إن هي كأنها قيم متطرفة وما تكون قيم متطرفة، والعكس. تمام. طب تعال نشوف الأول نجيب المدى الربيعي. طبعا إحنا قلنا القيمة دي والقيمة دي ما راح نستخدمهم، والوسيط عندي لو قلنا القيمة دي مع القيمة ديت، فالوسيط دول هيكون الوسيط، فتبقى عندي كم قيمة؟ اتبقى عندي قيمتين اللي هي القيمة ديت والقيمة دي،
صح؟ فده اللي فوق الكبيرة ده الربيع الأعلى، واللي تحت الربيع الأدنى. هنا قيمة واحدة بس، بعد الوسيط وبعد قيم المدى العادي يتبقى عندي قيمتين، اللي هي القيمة الأولى والقيمة الثانية. الكبيرة تبقى الأعلى والصغيرة تبقى الأدنى. هجيب المدى الربيعي، يبقى المدى الربيعي هيساوي آدي قلنا 12695 ناقص 8865. كل ده هيساوي اطرحها، ادي 5 ناقص 5 صفر، و9 ناقص 6 3، و6 ناقص 8 ما تيجي فنستلف، تبقى دي 1، دي 16، 16 ناقص 8 ب8، و11 ناقص 8 ب3. يعني المدى الربيعي بكام يا أستاذ؟ عندي ب3830. بعد كده محتاج قيمة معينة، القيمة ديت هي اللي هتجيب بيها القيمة المتطرفة. هضرب المدى الرباعي في 1.5. يبقى الخطوة اللي بعد كده اضرب المدى الرباعي ضرب 1.5. ليه 1.5؟ لأن يا أستاذ ديت هيجيب لي اللي هو القيمة المتطرفة اللي عندي. فتعال نضربها كده، هنضرب المدى ده في 1.5، يبقى هقول ادي 1.5 ضرب 3830، يعني بمعنى صح 3830 زائد نصها. نص 30 15، ونص 800 400، وال 3000 1500، يبقى 1915. 1900 وكام و15. أنا جبت نصها، اجمعها معاها وشوف هتطلع بكام. 5 و0 5، 3 و1 4، و9 و8 17، 7 معانا الواحد، 1 و3 4 و1 5. أنا جمعت، كل اللي أنا سويته إن أنا جمعت، أو بمعنى صح ضربت 1.5 ضرب 3830. طب القيمة ديت يا أستاذ إيش راح أسوي فيها؟ قال لي بص، هتروح للمدى ورباعي الأدنى ورباعي الأعلى وتعمل شيء بسيط. الرباعي الأدنى هتطرح منه القيمة دي، والرباعي الأعلى تزيد عليه، مو العكس. لا تقول الأعلى ده كبير فنقص منه، لا. عشان أجيب القيم المتطرفة لازم نطرح. هقول الرباعي الأدنى ناقص 5745، والأعلى زائد 5745. والقيم اللي هتكون أقل من القيمة اللي هتطلع من هنا تبقى متطرفة، والأكبر من هنا هتبقى قيمة متطرفة. طب تعال يلا نزيدها. كل اللي أنا هعمله إن أنا هقول الأدنى كان بكام يا أستاذ؟ الأدنى الرباعي الأدنى بكام؟ عندي ب8865، وال8865 ناقص 5745، واطرح 5 ناقص 5 صفر، و6 ناقص 4 ب2، 8 ناقص 7 ب1، وال8 ناقص 5 ب3، يعني 3120. ديت أول قيمة. القيمة الثانية هنجمع الأعلى اللي هو 12695 زائد 5745، واجمع 5 زائد 5 10، صفر معنا الواحد، 1 على 9 10، و4 14، 4 معنا الواحد، 1 و6 7، 7 و7 14، 4 معانا الواحد، 1 و2 3، و5 8، ومعانا واحد هنا ما في شيء، هنا نحط الواحد. أصبحت 18440. القيمتين دول هما القيم الذهبية اللي عندي، دول اللي راح استخدمهم عشان أجيب القيم المتطرفة. تمام؟ يبقى تاني كيف أجيبهم؟ هعيد تاني السؤال، ولكن بس تعالى واحدة واحدة. احنا جبنا القيم دي، القيمة الأصغر من ديت تكون قيمة متطرفة، والقيمة الأكبر من دي تكون قيمة متطرفة. هل في الجدول قيمة أصغر من 3120؟ لا، ده أصغر واحدة ب6000، يبقى دي ليست قيمة متطرفة، يبقى أصغر قيمة دي ليست بقيمة متطرفة. طب 18440 في أكبر منها؟ في أكبر منها، 18533، فدي تعتبر قيمة متطرفة. دي تعتبر إيش؟ قيمة متطرفة عندي. يبقى أقول القيم المتطرفة هي 18533. هعيد تاني السؤال لأن الفكرة صعبة شوية، مش صعبة، هي طويلة بس. رقم واحد هتجيب المدى الربيعي بنفس الفكرة اللي فاتت، بعدين تضرب المدى الربيعي في 1.5، والناتج اللي يطلع لي اللي هو هنا 5745، مرة تنقصه من الرباعي الأدنى ومرة تزيده على الرباعي الأعلى، والقيمة اللي تطلع لي
في الرباعي الأدنى الأصغر منها تكون متطرفة، والأكبر من اللي هو طلع لي هنا في الأعلى الأكبر منها تكون قيمة متطرفة. طب لو ما في هنا وما في هنا خلاص يبقى لا يوجد قيم متطرفة عندي. بس السؤال اللي عندي الحين ديت اللي استخدمناه، قال لي يا أستاذ استخدمنا اللي هي 18533. تمام. ندخل على الفكرة الثالثة، ودي برضو سهلة إن شاء الله ما فيهاش أي مشكلة لأنه وصف. تعال نشوف هنا برضو السؤال ده على نفس الفكرة اللي فاتت. استعمل مقاييس التشتت في وصف البيانات. بيقول استعمل مقاييس التشتت. معنى كلمة وصف يعني أنا هجيب 4 أشياء أو 5 أشياء. هجيب المدى، ماشي، هجيب الوسيط، هجيب الرباعي الأدنى، تمام، وهجيب الرباعي الأعلى، وأجيب المدى الرباعي، وبناء عليه هبدأ أوصف البيانات اللي عندي واحدة واحدة. المدى بيساوي إيه؟ أكبر قيمة ناقص أصغر قيمة. يعني هقول يا أستاذ 19.9 ناقص 1.9، أداة 19.9 ناقص 1.9. يا أستاذ ده أعداد عشرية كيف أطرحها؟ اطرح عادي كأن ما في شيء، ماشي، كأن ما في شيء. يلا 9 ناقص 9 فيها الصفر، بعدين فاصلة. 19 ناقص الواحد ب18، يعني 18.0 اللي هي 18 يعني بمعنى صح. يبقى المدى ب 19. تعال نجيب الوسيط. الوسيط احنا قلنا قيمة تروح مع قيمة، القيمة الثانية مع الثانية، الثالثة مع الثالثة. هيتبقى عندك قيمتين، كيف أجيب منهم الوسيط؟ اجمعهم وخد نصهم. يعني 12.1 زائد 10.4 قسمة الاثنين. 1 و4 كم؟ 5.12 و10 كم؟ 22 قسمة الاثنين. نصف 22 11، نصف 5 تعتبر 50 25. يبقى الوسيط ب11.25. الرباعي الأدنى احنا قلنا القيم اللي نستخدمها ما نستخدمها تاني. استخدمنا قيم للمدى واستخدمنا قيم للوسيط. بعد كده هنجيب القيمتين دول نجمعهم وناخد نصهم، يعطينا ايش؟ يعطينا الرباعي الأعلى. والقيمتين اللي تحت اجمعهم واخد نصهم يعطينا الرباعي الأدنى. يبقى 6.2 زائد 2.9 قسمة الاثنين يساوي 2 زائد 9 ب11، واحد ومعنا الواحد، 1 و6 7 و2 9. 9.1 قسمة الاثنين دي تعتبر 10. نصف 10 5/100، ونصف 9 كام؟ نصف 9 4.5، يعني 4.5 ودي 5، كده تبقى 4.55. الرباعي الأعلى بنفس الطريقة، اجمع 18.1 زائد 16 قسمة الاثنين، اجمع، هنا ما في فاصلة نحط صفر، يبقى 1.8 زائد 6 14، 4 معنا الواحد، 1 و1 كمان يبقى 3 قسمة الاثنين، يعتبرها 10 برضو، تبقى 5/100. نصف 34 17، يبقى 17.5. كده جبنا الأربع قيم. المدى الرباعي، يلا اطرح المدى الرباعي الأعلى ناقص الرباعي الأدنى. 17.5 ناقص 4.55. يلا 5 ناقص الخمسة صفر. طب صفر ناقص 5 لا تروح تقول لي 5 ولا تقول لي صفر، لازم تتسلف من اللي جنبها. تصير ديت 6 وديت 10. 10 ناقص الخمسة 5، بعدين تعمل فاصلة. 16 ناقص الأربعة يساوي كام؟ يساوي 12، يعني 12.5 أو 50. بعد كده تبدأ بقى توصف البيانات اللي عندك. هتقول والله مدى ايه، هتكتب كده، ثواني، تكتب تقول مدى هذه البيانات بيساوي كام؟ مدى ب18، والوسيط بكام؟ ب11 فاصلة ايه، كوصف كأنك بتكتب ايه تعبير كده. الوسيط ب11.25. تمام. وبعد كده هتقول ان فيه ينام بعض الحيوانات، طبعا السؤال عن الحيوانات، ينام ربع الحيوانات ما بين 4 فاصلة كام 55، والربع الآخر ما بين 17.5%. تمام. ده ربع وربع، الربع الأعلى والربع الإيه اللي هو الأصغر أو الأدنى أو الأعلى. وبعد كده هتقول إن النص التاني بينام فين. يعني إحنا قلنا النصف فيه ربع أعلى وربع أدنى،
وبعد كده هتقول إن النصف الآخر ينام في 12.50 اللي هو المدى بتاعنا. أنت بتوصف البيانات بشكل سرد قصة أو سرد كلام كده. تمام. بكده نكون خلصنا كل أفكار الدرس، ما يحتاج أي شيء ثاني إن شاء الله. هم 3 أفكار، وأهم فكرتين فيهم هم الفكرة الأولى والثانية، والفكرة الثالثة بتتكلم عن اللي هو الوصف، يعني نفس الطريقة اللي فاتت ولكن بتوصف بس البيانات اللي عندك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.